بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه كل لا نفرق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا ربنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الله